يا خسارتنا الكبيرة، ويا ركن مهيوب طاح من العشيرة. يا حسين عطية يا نعمة حلال، رغم كان يعيش بظروف الفقيرة. وابو هاشم يوم حشم للقتال، قال انا املك عمر ما عنده غيره، وانطى عمره وضحى واستشهد صحيح، وكان يدري ويعرف بساعة مصيره. حسين على الساتر وقف وقف الشموخ، وعليه ما يلحق فشق قام وذخيره. الزورة تشهد وكلها سامرة عليه، والحويش يخاف من صوته وزئيره. يا خسارتنا الكبيرة، اخوانا تشبع يلا ياكل حسين هذا. وشنو قلب الشايله وطيبة ضميره، واعلام لا دور رغم افعاله حوك. الله يدرك فعله ابو العين البصيرة. وزلم العمارة اندهت وين الشجاع حسين، وين نريده يحضر بالكبيرة. السرايا وزلم ميسان كلهم ياهو قالوا بعد عينك نستشيره. يا خسارتنا الكبيرة، وعتبة لو مرت على الميمونة يوم، ذكروا بن عطية حتى بطلاب الزغيرة. وعلي الغربي والمجر والقلعة ذيك، باسمك السولف بقت ديرة على ديرة. ورايد الكحلاء شخصك يا شجاع، والمرا ومريكا موت بدرب البتيرة. صدر ومعدل كفو ما قصريت، ودوم ما طخيت باللحظة الأخيرة. يا خسارتنا الكبيرة، حق هالعمارة تنومس بيها صيت، بيها زلمة وعلي عادل العشيرة. يا خسارتنا الكبيرة، يا خسارتنا الكبيرة.